ناشد سكان شارع تجزئة 218 سكنا بحي حروشي ببلدية عين البردة ولي عنابة والسلطات المحلية للبلدية التدخل وتوقيف مخطط التخصيص الأخير الذي مس بالبنية التحتية للحي وألحق أضرارا مادية بالمؤسسات العمومية والسكان، كونه يخالف المخطط العمراني الذي أنجز عليه الشارع منذ ثمانينات القرن الماضي. التغطية لمرزوق عبد القادر. طالب في الطريق يخدم الطريق عروه يخدم الطريق، بس الطريق يقول لك 9 مترات، انت طريق قال مع النبا ما فيهاش 9 مترات، 6 مترات تكفي لهنا. الحيط هذا انا نبيته في 87 بنيته انا له، وزيد كي جات صناع غاز ولا جات تاع التريسيتي على ما قالوا شريبوا، كي جا دار لي تريسيتي ولا دار لي غاز ولا دار ما قال شريب. الوقت هذا من الوقت هذاك درك كاني من 87 وانا باني، كيف تقعد درك تجي تقول لي ريب؟ انت درك انا عندي طفله بنت ولدي خرجت ضربتها طوموبيل، كيف حابه يديرها التورت هنا؟ البلاد ما فيهاش 10 مترات، الطرق كل فيها 6 مترات واقل. هذا منكر هذايا. سونار غاز واش دار؟ جبدت البلون اللي سنيتو لها البلديه، هي اللي كيلت للناس قالت لهم هاو الكيل تاعكم وانتم تبداو تبنيو، هما اللي عطاهم وين يبنيو. تروح عوام 40 سنه وانت باني تتفاجئ من بعد كيقول لك قرار بالهدم. منين جا قرار بالهدم؟ كيف تعدي التعسفيه؟ انا من بكري هنا ها هو الغاز وين معدي منه، ها حاب يعقب الطريق، هاي الخزنه تشوفها الخزنه هذيك وين الانترنت، هاي مخدومه الخزنه شمبره مخدومه وين نحطوا فيها الواحد تاع الانترنت. هي عليه مشروع جديد كي غير نديروه مشروع تاع 2021 عنده شهرين ولا 3 شهور من اللي يركبوه. هو واحد شحات تاع بكري ما يخدمهاش الخدمه هي خدمه شحاوات هي يخدمها ومن بعد يقول لك نحاها. السيد حشفي كمال رئيس بلدية عين البردة بخصوص مشروع توسعة الشارع الرئيسي للحروشي، ونظرا لاحتجاجات يقابل بها بعض المواطنين مواطنين عين البردة. أنا عندي مواطنين يضغطوا علي يوميا على تكملة المشروع، وبالعكس نشوف اليوم 3 مواطنين فقط لقاسم البيال، التوسعة تاع البيال اللي ما تعداش من صفر فاصلة 4 حتى 3 أمتار، والتوسعات هذه عبارة عن ليكور باش يفوت شارع رئيسي. هاد المواطنين سكان 3 سكنات هذم تواصلنا معهم عدة مرات وعدة جهات وقمنا بالتنسيق معهم، ولكن باقي رافضين ومغلظين رؤوسهم. هاد المواطنين 3 راح نستعمل معاهم ما يسمح به القانون باش نمشيو المشروع تاعنا.